الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. باختصار شو صار امبارح؟ باختصار صار امبارح اجت انفجار عندي هون، راح لي بنت عمرها 23 سنة مصابة بالعناية الفائقة، وراح 12 ولد بالحي قدام بيتي كلهم، وقت بناية بأربع طوابق. هذا اللي صار، كلهم شعب آمن ما عندهم شيء، معطرين، أنا جاي يشتروا ربطة الخبز. أنا إلي عتب على الدول العظمى وخصوصي أمريكا، الدولة الكبيرة العظيمة جدا. ما هي الداعمة، هي الداعمة اللي بتدعي الديمقراطية والسلاح، السلاح بالعالم متفجر بتقدر تدمر اللي بدها اياه. انه نحن لبنان بلد صغير بالخارطة العالم كلها سوا، بتقطع 12,000 كيلومتر لتدمر بسلاحها هالشعب الصغير المعطل. شو بدي اقول لك عن امريكا الدولة العظمى، دولة بنظري يعني ما ديمقراطية. وعلى العدو الصهيوني، والعدو الصهيوني هو النازيين، جاي ينتقم من النازية اللي حرقته، بده يحرق ناس معطرين. شو دخل ذنبنا نحن ليه حرقنا؟ ما نحن حرقنا، النازيين حرقوا وعمل أكثر من النازيين.